هي كدابز. شنو درت لها مسكينه؟ كنا هنايا صغيره، كان ساكن هنايا الفوق دار تخاي، كان ساكن تما با. ايوا كان عندنا الزراع كبير في الوقت دمية ربيع، كان الزراع هاي خرج عنده دار الزراع. ايوا كان عندها مسكينه الكسيبه البهايم، كان عندها جوج بالكسيبه وولادها، كديهم مسكينه كتربطهم في الزراع. ايوا وانا كنت صغيره ما كنعرف شي، كنقولها شريفه راه كتربطينا في الزراع الكسيبه، علاش كديرنا عايشه؟ علاش كتكرفس الزراع؟ خليهم رافعين وياكلوا الربيع الله يهديك. وهي كتدابز معايا كتضربني بالحجر مسكينه الله يرحمها ويزل عليها الرحمه، ياك تسامحني وصافي. ايوا شني درت انا؟ المصيبه انا ديت هذيك المعاز وكنجري كنجري وهما مورايا ديك الكسيبه، كنجري هما كيجريو معايا، كنجرجرهم فاين في الوالد تحت. دابا نمشي لتما نصور لكم ديك تزروت الدباغله، كنقولوا له ديك الحجره تزروت الدباغله. ايوا ديتهم لتما مساكن وربطتهم، بقات مسكينه كتجري يما ما عندهاش الخبر، ما قلت لا ليما لا البابا. قلتها لهم يضربوني يدابزوا معايا، وانا كنت كنخاف الضرب، ما بغيتش نقولها لهم. ايوا مسكينه كتجري مسكينه محنو فاينه هما البهايم ديالي، محنو فاينه هو البهايم ديالي. هي كتجري مسكينه الله يرحمها وانا كنتفرج عليها، الله يرحمها مسكينه. ايوا جا واحد الراجل امتيسيدات وطلع فاين على البغله، وطلع من تما وشاف ديك الكسيبه، شاف ديك الكسيبه جبرها مسكينه، هي كتجري هنايا على كتفتش على الكسيبه. قال لها شريفه مالك شريفه؟ قال لها ولدي ما شفتي شي المعاز ديالي؟ هي شريفه بينهما راه في الحجره كنقول لها ديك الحجره تزرت الدباغله، ديك الحجره كيقولوا له بالعربيه الحجره د الغراب ولا الغرايب ولا ما نعرف، هذوك الكحل عندهم كيطيروا في السماء، هذيك الكحل الغراب ولا الغرايب ولا ما نعرف دبابهم. ايوا مسكينه مشات لتما، مشات كتجري كدردب مسكينه، كتجري كدردب وصلت. ايوا جات